السلام عليكم ورحمة الله. معاكم علاء ابو طالب، وان شاء الله النهارده هيكون بداية سلسلة جديدة في تعليم رسم الحوائط من الصفر. فلو انت بتحب الرسم عامة وحابب تدخل في الرسم على الحوائط ومش عارف تبدأ منين او مش عارف ايه هي الخامات اللي تبدأ بيها، فالفيديو ده ليك ان شاء الله. تابع الفيديو للنهاية عشان تحصل على اكبر قدر من المعلومات وعشان تستفيد كل الاستفادة المطلوبة من الفيديو. ويلا بينا. طبعا انا بعتذر عن انقطاع الفتره اللي فاتت في تنزيل الفيديوهات، وده بسببين. السبب الاول ان في اصوات خارجيه بتكون في الشارع وده بيكون خارج عن ارادتي وبيمنعني ان اسجل فيديوهات، ولكن انا قررت ان اتجاهل كل الاصوات دي. فانت ارجوك لو سمعت اي اصوات خارج الفيديو مش خاصه بالفيديو ما تشغلش بالك بيها وتجاهلها زي بالظبط. وتاني سبب وهو قله الدعم على القناه، وده بيكون سبب محبط جدا ان مفيش فيديوهات عليها تفاعل كبير، وده بيكون سبب محبط. ولكن انا ان شاء الله هتخطى الحاجز ده وهنزل فيديوهات باستمرار، وعايز دعمكم وتعمل لايك على الفيديو عشان استمر في تنزيل الفيديوهات، وده حاجه مش صعبه اعتقد على كل الناس. اولا في البدايه عشان تعرف ترسم على الحائط لازم يكون عندك خلفيه عن ايه هو الرسم على الحائط. اول حاجه خالص الرسم على الحائط يختلف عن رسم الورق تماما، وده لان هو بيكون مساحته كبيره وخاماته متنوعه وبيكون في حاجات كتير جدا ممكن تضيفها ولمسات خاصه بيك انت، ورسم ممتع جدا جدا جدا، وكمان في ابداع كبير جدا جدا. يعني هتطلع موهبتك، يعني بمعنى صح هتقدر تبدع في المجال ده اكبر قدر ممكن. يكون ليك الحريه التامه انك تطلع كل موهبتك وتطلع كل لمساتك الفنيه وتبدع بطريقتك الخاصه، وده لان رسم الحائط مختلف عن رسم الورق تماما. خلونا نتكلم في البدايه كده عن اهم حاجه لازم يكون عندك خلفيه عنها، وايه هو الحائط اللي هترسم عليه. اول حاجه الحائط سواء كان ماده زيتيه او ماده بلاستيكيه او ماده يعني يطلق عليها الماده المائيه، ده بيكون اللي هيحدد انت هتستخدم مواد ايه عشان ترسم على الحائط نفسه. وليكن الجدار ده مثلا مرسوم او مدهون الاول بماده بلاستيكيه، يبقى احنا هنستخدم عليه ماده ايه؟ بلاستيكيه او زيتيه. ولكن لو الجدار ده مدهون ماده زيتيه ما ينفعش نستخدم عليه مواد بلاستيكيه او مواد مائيه، وده طبعا لان المواد الزيتيه طبعا بتكره الميه. يعني بمعنى اصح المواد البلاستيكيه بتمتص الميه، ولكن المواد الزيتيه مش بتختلط بيها اصلا. وبالتالي نفترض ان ده زيت انا حطيت عليه بلاستيك اللي هو يعتبر ميه، هنفترض ان هو هينشف وهيجف، ولكن بعد ما ينشف ممكن اقشره كده وانا يعتبر كده ما رسمتش اي حاجه وما حافظتش على جوده الرسمه بتاعتي، وعمرها هيكون قصير جدا، وده طبعا خطأ. فعشان تعرف ترسم الرسمه صح وتختار المواد اللي هترسم بيها صح لازم تكون عارف في البدايه ايه هي الخامه اللي الجدار بتاعك مدهون بيها اولا. يبقى كده اتفقنا ان الجدار لو مدهون زيت ممكن نستخدم عليه مواد زيتيه، ولكن لو مدهون بلاستيك ممكن نستخدم عليه مواد زيتيه او بلاستيكيه. تمام. خلونا دلوقتي نتكلم عن المواد البلاستيكيه وايه هي اهم المواد البلاستيكيه اللي موجوده في السوق دلوقتي بالنسبه للرسم الحوائط. اول حاجه في مواد بتكون رديئه، بتبدا من اول حاجه اسمها اورا. الوان اورا بتكون الوان جاهزه ممكن تشتغل بيها على طول، في منها الابيض والاسود والاحمر والاصفر وكل الالوان الخاصه بالرسومات، ولكن الخامه دي بتكون رديئه الى حد ما. في خامات اعلى منها وهي هنتكلم عليها في الفيديو النهارده، وهي اسمها الدايتون او السوبر دايتون 3030 من شركه GLC. طبعا الحجم بتاعها بيبدا من اول الكازيلا الكبيره خالص الدبل، وبعدين الاقل منها، وبعدين الجالون الصغير ده، وبعدين الكيلو اللي هو الصغير خالص ده. فاحنا دلوقتي معانا حاجتين، حاجه اسمها الدايتون وحاجه اسمها الاورا. الخامه الثالثه اللي بنستخدمها في رسم الحوائط، ودي يعتبر من انظف الخامات اللي موجوده بنستخدمها في رسم الحوائط، هي خامه الجيليتكس من شركه GLC برضو، ولكن بتكون الوان اكريليك اصلا، بيكون فائق الجوده، ممكن نستخدمه عشان نرسم على الحوائط دايركت على طول. وكمان ليها فوائد كتيره جدا هكلمك عنها خلال الفيديو ان شاء الله. خامه ابيض، لونه ابيض، وبيكون خام تقيل جدا، بنستخدمه وبنخف منه عشان نقدر نرسم بيه، وهتعرف كل الحاجات دي خلال الفيديو. تابع الفيديو عشان تعرف التفاصيل. طبعا انا اتكلمت لو انت لاحظت عن الالوان البلاستيكيه او الالوان اللي هي يعتبر الوان مائيه، ما اتكلمتش خالص عن الالوان الزيتيه، وده لان الالوان الزيتيه هي سهله جدا وممتعه وممكن تستخدمها بكل سهوله، ولكن بتكون صعبه على المبتدئين، وده لانها بتكون دايما عايزه حاجه تغسل بيها ايدك وتغسل بيها الفرش، والحاجه دي بتكون مواد عطريه او مواد عضويه زي النفط او التنر او زيت التربنتين. وعشان كده احنا هنستخدم الالوان المائيه الاول، اللي ممكن نستخدم الميه عشان نغسل ايدينا ونغسل الفرش عشان نتعلم فيها كويس، وبعدين نستخدم الالوان الزيتيه بكل سهوله. وبعد ما عرفنا الالوان اللي موجوده في السوق، وهي عباره عن الوان الدايتون اللي موجوده في شكل 3030، ودي بتكون الوان مطفيه، والوان الجيليتكس، والوان الاورا اللي هي اقل نوع. هنتكلم دلوقتي عن الفروقات اللي موجوده بين كل نوع فيهم. اول فرق هنتكلم عن الوان الاورا والوان ال3030. الوان الاورا دايما بتنزل ملونه جاهزه، يعني بيكون في منها الاسود والاصفر والاحمر والاخضر، جميع الالوان على حسب ما انت هتحتاج.
وبيكون سعرها متراوح ما بين 5 جنيه الى 10 جنيه على حسب المنطقه اللي انت موجود فيها. العلبه بيكون فيها تقريبا حوالي 350 مللي جرام. اما بالنسبه للالوان ال 30 او الوان السوبر دايتون، وده بيكون لونه ابيض بس، يعني عباره عن ماده ستاندر انت اللي هتقدر تلون بيها اللون اللي انت عايزه باستخدام الوان الجي ال سي او الالوان السكيب او الوان البريموكات. كل دي عباره عن مركزات عاليه التركيز، الوان عاليه التركيز. شكلها اهو، ده شكل الالوان اللي هي الجي ال سي. الالوان دي تقدر تلون الستاندر اللي معاك اللي تقدر تعمل بيه جميع الدرجات اللي انت حاببها، بخلاف الوان الاورا اللي بتنزل الوانها جاهزه وما تقدرش تغير فيها الا لو استخدمت برضو الوان الجي ال سي. خلينا بقى نتكلم عن الفرق اللي موجود ما بين الوان السوبر دايتون اللي هي 30 والاورا. الاثنين هنقارنهم بالجيليتكس. طبعا الفرق بينهم واضح جدا في الجوده، فان الجيليتكس هو الوان اكريليك عباره عن الوان عاليه الجوده فنظيفه جدا. بالنسبه للالوان 30 او السوبر دايتون والاورا هم عباره عن خامات مطفيه ما بيكونش فيها اي لمعه، وده طبعا بيحد من استخدامها شويه لان ما ينفعش نستخدمها في حاجات قابله للغسيل. بمعنى اصح السطح ده مثلا مدهون بالوان السوبر دايتون، لو انا جيت مثلا عملت كده هتلاحظ ان في لحوسه حصلت ووساخه. انا لو جيت مسحت الوساخه دي او اللحوسه دي مش هتطلع بسهوله حتى لو استخدمت فيها الميه. وده طبعا بخلاف الوان الجيليتكس اللي هي مدهون بيها الجدار الخلفي اللي ورايا دلوقتي. الجدار ده لو انا جيت عملت بصباعي كده طبعا مستحيل يحصل اللحوسه دي، حتى لو حصلت اللحوسه دي ممكن اغسلها بميه وبكل سهوله واحافظ على الرسمه بتاعتي تكون مظبوطه. دلوقتي بعد ما عرفنا الفرق ما بين جميع الانواع دي، هل ممكن اساوي درجات الالوان دي او درجات الخامات دي ببعضها؟ يعني ممكن استخدم الوان ال 30 والاورا واخليها تطلع بنفس الجوده بتاعه الجي ال سي اللي هو في شكل الجيليتكس الاكريليك؟ ان شاء الله هيكون ممكن، ولكن ده هيكون باستخدام حاجه هقول لك عليها دلوقتي، هو باستخدام الورنيش المائي اللي انت شايفه قدامك ده. ده عباره عن ورنيش اكريليك بيكون شفاف، بتستخدمه في نهايه اللوحه بتاعتك على الحائط، او ممكن تدمجه مع الالوان اللي هي الاورا او السوبر دايتون ال 30 اثناء تدريجك للون وتحضيرك ليه. ممكن تخلطه بجزء من ده وخلاص هيكون قابل للغسيل. وبعد استخدامك للورنيش اللي قدامك ده هيكون انت قدرت تساوي ما بين الجيليتكس وما بين السوبر دايتون، وكده نكون سوينا المعادله. طيب عايزين نعرض دلوقتي اسعار الحاجات دي عشان نقدر نشوف احنا هنشتري ايه ومش هنشتري ايه. اولا كيلو الدايتون اللي هو السوبر دايتون ال 30 الكيلو بيكون عامل 20 جنيه، وكيلو الجيليتكس بيكون 40 جنيه، يعني ضعف السعر. سعر جالون السوبر دايتون اللي موجود في شكل السوبر دايتون ال 30 بيكون 50 جنيه، ولكن الوان الاكريليك اللي موجوده في شكل الجيليتكس بيكون ب 130 جنيه. قلنا في بدايه الفيديو الوان الاورا يتراوح سعرها ما بين 5 جنيه الى 7 جنيه او 10 جنيه على حسب المنطقه اللي انت موجود فيها، وده بيكون سعر مناسب جدا لكل الناس اللي هتبدا في الرسم. ندخل على اسعار الوان المركزات، وهي الوان الجي ال سي اللي موجوده في شكل الوان المركزات دي. العلبه منها بتكون ب 5 جنيه في اي مكان في مصر بنفس السعر الثابت ب 5 جنيه، سواء كانت بريموكات او جي ال سي سكيب او اي حاجه. خلينا نتكلم عن حاجه مهمه، وهي ايه هي الحاجات اللي هنستخدمها عشان تقدر تعمل فيها الالوان بتاعتك. انصحك وبشده انك تجيب علب الميه دي، علب بلاستيك او كوبايات بلاستيك ممكن تستخدمها عشان تقدر تعمل فيها الالوان بتاعتك بكل سهوله. الالوان دي او العلب دي مش مكلفه خالص، انا جبت ال 50 علبه من دي ب 20 جنيه، فاللي هو رخيصه جدا. فانصحك تجيب دي، هتستخدمها وتوفر معاك كتير، هتسهل عليك عمل الوان كتير وبدرجات واشكال كتيره جدا، ومش هتضطر انك تحد نفسك بالوان معينه لان هيكون معاك عدد كبير منها، فهتعمل اللي انت عاوزه. بعد ما اتكلمنا عن كل الحاجات اللي انا قلتها في الفيديو دلوقتي، لازم نتكلم عن حاجه مهمه جدا، وهي ايه هي الحاجه اللي هتستخدمها عشان تعمل الاوت لاين على الحائط. وطبعا الحاجه اللي هتستخدمها عشان تعمل الاوت لاين على الحائط سواء كان حائط صغير او كبير، انصحك انك تجيب علبه الالوان او علبه الطباشير الطبيه اللي قدامك دي. دي علبه طباشير ملونه بيكون فيها جميع الالوان، او معنى صح الوان كتير، عشان تقدر تستخدمها وتكون مناسبه على الحائط. وده طبعا هي مش مضره للبشره، يعني بمعنى اصح مش هتضر ايدك خالص او بشرتك، وكمان هيكون ليها فايده ان هي ممكن تتمسح بسهوله من على الحائط. لو غلطت ممكن تصلح غلطك بقطعه قماش وتمسح الغلط بتاعك وتصلح رسمتك عادي خالص. وكمان ممكن تستخدم قلم رصاص، ولكن انصحك لو هتستخدم قلم رصاص في عمل الاوت لاين ممكن تجيب قلم 5B عشان هو اللي هيكون درجته واضحه، او حاجه اعلى من ال 5B، لان اللي اقل من كده بيكون درجته باهته جدا، ولكن عيبه حاجه واحده بس، ان بيتمسح بصعوبه من على الجدار. وابدا من اول 5B عشان يكون الدرجه واضحه معاك على الجدار وتقدر تشوف الاوت لاين كويس، وعشان تقدر ترسم مظبوط. الجزء معانا في الفيديو هو جزء الفرش او الادوات اللي هتستخدمها عشان تقدر ترسم على الحائط. اولا الفرش ده بيكون حريه شخصيه ليك انت، وعلى حسب مقدرتك انك تقدر تجيب فرش عاليه او فرش رديئه شويه، ولكن بتكون مؤديه للغرض. ولكن اسعارهم بيكون متفاوت جدا، يعني في حاجات بتكون مثلا ب 10 جنيه وفي حاجات بتكون ب 100 جنيه، فانت في اسعار في فرق في السعر جدا. فعلى حسب مقدرتك الماديه تقدر تنوع ما بين الفرش اللي تقدر تستخدمها. احنا هنحتاج فرشه تكون بالشكل ده. الفرشه دي تقريبا كانت عامله 9 جنيه،
وهنحتاج رولة صغيرة عشان لو هنملى مساحة كبيرة. دي بيكون تقريبا برضو في حدود 15 جنيه. ده اسمه شاسيه، ودي الرولة الصغيرة تمام، اسمها الشمعة بتاعت الرولة. في منها اشكال وفي منها ناعم وفي منها خشن. وهنحتاج فرش صغيرة بالشكل اللي قدامك ده. الفرش دي كلها كانت في طقم واحد، الطقم ده كله كان عامل حوالي 15 جنيه. فانت ممكن تجيب الحاجات دي بسعر صغير وممكن تجيبها بسعر عالي. وزي ما في الاسعار دي في الاسعار دي برضو. يعني مثلا دلوقتي الفرشه دي اسمها انجلو، فرشه انجلو دي كانت عامله لوحدها 60 جنيه، والفرشه دي كانت اسمها بيانو، الفرشه دي لوحدها ب 90 جنيه. فاللي هو في اسعار بتكون رخيصه وفي اسعار بتكون غاليه. وزي ما قلت لك في بدايه الفيديو، دي حريه شخصيه ليك، تقدر تستخدم الادوات الغاليه او تقدر تستخدم الادوات الرخيصه، الاثنين هيدوك نفس الجوده، ولكن بحكم شغلك هتقدر تطور من الادوات بتاعتك. فانصحك انك تجرب الاول بالادوات الرخيصه عشان تقدر تحدد النوع اللي هتستخدمه، وعشان تقدر تحكم بنفسك تقارن بينهم الاثنين وتختار النتيجه الانسب ليك. وبكده نكون خلصنا اول فيديو في سلسله تعليم الرسم على الحائط من الصفر. وان شاء الله المره الجايه هيكون حلقه ممتعه جدا وهنبدا فيها نطبق على الحائط. وبكده تكون المعلومات اللي في الفيديو النهارده وصلتك ان شاء الله. اتمنى لو المعلومات مفيده ما تنساش تكتب في التعليقات تحت ان المعلومات طلعت مفيده فعلا، وتعمل لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس، وتشوف الفيديوهات القديمه اللي قبل كده اللي اتكلمنا عنها عن رسم الحوائط. فيها تفاصيل مهمه جدا ما اتكلمتش عنها في الفيديو ده، ولكن هختصر الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله كل المعلومات السابقه وهحطها في فيديوهات مفيده جدا. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعار اول ما الفيديو الجديد ينزل ان شاء الله. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.